الباحث المغربي باش تعرفونا عندنا مصداقية. قال واحد الكلمة وفيها مغالطة، وانا غادي ننتقدوا على هذه المغالطة. قال بان سمى اسرائيل هي وامريكا دول عظمى ومتحالفه فعلا مع المغرب، اييه، لكن قال بان اسرائيل دولة اسرائيل. انا غنقول لك اخويا بان الله سبحانه وتعالى والرسول عليه الصلاة والسلام فاش بلغ رسالة الله قال لهم بان ما عندكمش شي وطن او شي دولة. وانت اخويا هذا راه غلط، وانا انتقدتك منه امام هاد الالاف ديال الناس اللي طالعين معنا، تتربع عليهم القبعة باش تعرفوا المصداقية. ها هو غادي تسمعوه، غادي يكررها وغادي يقولها ويقول دولة اسرائيل. انا تنقول لك خويا اسرائيل ما عندهاش دولة، اسرائيل تائهه وغادي تبقى تائهه كما قال لها الله سبحانه وتعالى وسيدنا محمد خاتم الانبياء والرسول صلى الله عليه وسلم. شيء لكل حق حقه.